السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة اللغة الفرنسية مستوى أولى إعدادي لغة دو فرونسي. إذا إن شاء الله غادي نكملو فين وصلنا ديك المرة في الحصة. وصلنا في الصفحة 17 بالنسبة لغة دو فرونسي. دونك الدرس علاش كيهضر لينا هنا كاين اوتي لونغ اي غرامير اوبجيكتيف. Reconnaître la formation du passé composé. نتعرف على التركيب ديال الباسي كومبوزي. employer correctement le passé composé dans le récit. نستعملوا جيدا وبدون أخطاء الباسي كومبوزي في الغيسي في السرد ولا الحكي. J'observe le passé composé. Hier soir, deux hommes masqués ont cambriolé un appartement situé au quatrième étage d'un immeuble dans le quartier Maarif à Casablanca. Elles sont entrées dans l'appartement par le balcon en se servant d'une corde. Elles ont pris une grosse somme d'argent, puis elles sont sorties par la porte. Le concierge de l'immeuble n'a rien remarqué. دروك قال لك البارح بالعشيه واحد جوج الناس كانوا دايرين جوج رجال كانوا دايرين الماسك يعني مقنعين ودخلوا انهم يشفروا واحد البرطمه اللي كانت كتوجد في الطابق الرابع ديال العماره المعارف كاين في الدار البيضاء. ودخلوا من دخلوا العماره من البالكون واستعملوا واحد الكرده وخادوا واحد المبلغ ديال الفلوس كبير. ومن بعد خرجوا من الباب والكونسيرج العسى ديال العماره ما لاحظ والو. دونك كيف ديما كنقرا لكم النص وكنشرحوا لكم باش تفهموا وباش نجاوبوا على لي كيستيون. دابا غادي ندوزو جو كومبرون افهم. observe les verbes soulignés de combien d'éléments sont-ils composés. يعني لاحظوا لي فيرب soulignés اليوم هادو en cambriolé sont sortis sont entrés remarqué en prix. هاد الافعال هادو اللي سوليني مسطرين اليوم. دو كومبيان ديليمون سونتي كومبوز شحال مكونين مناش مكونين. ها واحد ها جوج ها واحد ها جوج ها واحد ها جوج. كاين سون سي ديليمون شنو هما العناصر هادو. كاين لوكسيليير اتر و افوار وكاين بارتيسيب باسي. ندير الكيستيون. السؤال الاول elles sont composées de deux éléments. هاد الافعال هادو elles sont composées de deux éléments كيتكونوا من جوج العناصر. والسؤال الثاني قالك شحال من العناصر كيتكونوا منهم. ces éléments sont كاين l'auxiliaire avoir و l'auxiliaire être et le participe passé du présent. حيت حنا نورمالمون عاده كنعرفوا شنو هو الباسي كومبوزي. الباسي كومبوزي هو واحد الزمن اللي قديم كنعاودوا فيه شي حاجه اللي قديمه. دونك يعني الا قلت لك جو سوي سورتي انا خرج هو لو فيرب سورتير بليس بارتيسيب بليس لوكسيليير. لوكسيليير هو محرك الجمله هو واحد الفعل ديال لو فيرب افوار لو اتر كيتصرف باش كيعطينا واحد الزمن ديال الباسي كومبوزي. دونك الباسي كومبوزي كيتكون من جوج لوكسيليير اتر ولا افوار زائد الفعل. والكونجيغيزون راه كيتحفظ ومازال ان شاء الله كنفكر عندكم حصه خاصه بكونجيغيزون ديال الافعال برومي جروب دوزيام تروازيام في باسي كومبوزي صحاب لور دو فرونسي والباسي سامبل صحاب الباركور دو فرانس حيت كل مقرر وعنده افعال ديالو عنده لي طون ديالو الى اخره. دونك كيف كتشوفوا معايا شنو كتلاحظوا هنا اون كومبريولي. شنو هو الفعل اللي هو كومبريولي فاش مصرف الباسي كومبوزي مع اش من اوكسيليير اون لو فيرب افوار يعني مع l'auxiliaire avoir. Sont entrés le verbe entrer فاش مصرف au passé composé مع quel auxiliaire le verbe être. sont entrés. هنا remarqué شنو هو le verbe remarqué فاش مصرف passé composé مع quel auxiliaire le verbe avoir. ديما passé composé تكون فيه جوج حوايج تكون فيه l'auxiliaire être ولا avoir وتكون فيه الفعل اللي مصرف كنسمح لنا البارتيسيب باسي. داكور مزيان. يلا نكملو. قال لك كومبليت لي طابلو سيفون. نكملو هاد الجدول هذا الاتي اي كلاس لي فيرب سون سولون كي سون كونجيغي افيك لوكسيليير اتر. نكملو هاد الجدول ونكلاسيو يعني نرتبو الافعال اللي مصرف مع لوكسيليير اتر ولا افوار. ها هو فيرب كونجيغي افيك اتر افعال اللي مصرفين مع الفيرب اتر وافعال اللي مصرفين مع الفيرب افوار. ساهلين ماهلين. غتجيو النص غتقراو النص وتشوف hier soir deux hommes m'ont masqué en cambriolé. En cambriolé le verbe cambrioler مصرف مع الفيرب avoir. تنقول j'ai tu as et là nous avons vous avez elles ont. j'ai cambriolé tu as cambriolé. donc on a le verbe avoir en cambriolé. d'accord.
نمشيو لهنا ils sont entrés sans le verbe être donc هنا غادي يكون sont entrés d'accord ont pris هنا مع le verbe avoir elles sont sorties le verbe être ديما كنشوفو l'auxiliaire on a remarqué le verbe avoir هادشي درت انا في الريبونس ها هما le verbe اللي مكونجي الافعال اللي مصرفين مع le verbe être sont entrés sont sortis واللي مصرف مع le verbe avoir ont cambriolé ont pris à remarquer اتفقنا راه ساهلين مالين حامضين باسلين كاع هاد الدرس باسل يلا ندوزو دابا dans quel cas le participe passé est-il accordé avec sujet اشنا هي الحالة اللي البارتيسيب باسي كيتاكوردا يعني كيمشي مع السوجي يعني كان ماسكولين كيعطينا ماسكولين كان فيمينا تعطينا فيمينا كان بلوريال تعطينا فيمينا دونك يعني في هاد الحالة هادي باش نطفي واحد التليفون ديالي الطيارة دونك في هاد الحالة هادي لو فيرب اللي تيكون مع لوكسيليير اتر كيتغير نعطيكم مثال فاش تنقول لك جي مونجي tu as mangé elle a mangé nous avons mangé vous avez mangé ils ont mangé ما كيتغير والو ولكن فاش كندير مع الفيرب اتر كيتغير فهمتوني شنو بغيت نقول لكم دونك هاد النقطه هادي انا غادي نشرحها بعجاله يعني بزربه هي راه ساهله ها هو صرفت لكم انا الفيرب واحد لو فيرب ديال برومي جروب واحد لو فيرب ديال تخوازيام جروب واحد في لوكسيليير افوار واحد في لوكسيليير اتر بغيت نبين لكم الفرق هذا اللي فيه لوكسيليير افوار ما كيتغيرش مثلا برومي جروب في الباسي كومبوزي هو او اكسون جي روغاردي tu as regardé elle a regardé nous avons regardé vous avez regardé ils ont regardé ما كيتغيرش بتاتا اما اللي كيتصرف مع لوكسيليير افوار كيتغير جو سوي سورتي الا كنت ولد انا خرجت غندير اي كنت بنت غندير اي tu es sorti elle est sortie nous sommes sortis الا كان نو كنديرو اس ديال بلوريال هما راه كاين امثله في النص هما elles sont entrées شو كاين عاوتاني elles sont sorties درنا اس حيت بلوريال كون ما كانش بلوريال ما نديروش اس يعني قاعده ساهل فيها شي حاجه اللي صعيبه على تمرضكم ولا تعصبكم شي حاجه عادي داكور دابا ندوزو le passé composé est formé de deux éléments l'auxiliaire être avoir et le participe passé du verbe كونج هادشي اللي كنت نقول لكم الصباح الباسي كومبوزي هو واحد زمان مكون من جوج العناصر l'auxiliaire être ولا avoir العامل ديال الفعل être ولا avoir ومكون من البارتيسيب باسي بين الفعل المصرف مثلا لا قلت لكم من on cambriolé on l'auxiliaire avoir au cambriolé le verbe elles sont entrées sans l'auxiliaire être entrer ou le verbe. Exemple, l'infirmière a pris la température du malade. Le train est parti à 9h. مثال l'infirmière a pris la température du malade. الممرضة خدات الحرارة ديال المريض. يعني هو après le verbe prendre مصرف في الباسي كومبوزي a auxiliaire avoir ou prendre le verbe prendre au participe passé. Le train est parti à 9h. ها هو الفعل أو الفعل ها هو l'auxiliaire. Certains verbes se conjuguent avec être, d'autres avec avoir, ou d'autres encore peuvent se conjuguer avec l'un ou l'autre. شي بعض الأفعال كيتصرفوا مع l'auxiliaire être وشي بعض الأفعال كيتصرفوا مع l'auxiliaire avoir وشي بعض الأفعال كيتصرفوا معاهم بجوجهم يعني être ou avoir. Exemple, le voyageur est monté dans le train. Le voyageur a monté ses voiles. مثلا monté الفعل صعد. Le voyageur est monté dans le train. المسافر صعد القطار. Le voyageur a monté ses valises يعني طلع يعني صعد طلع لي فاليزي ولا حوايجو للقطار. هاد الفعل مونتي كيتصرف مع فيهم بجوجهم. attention à l'accord وقال لك نردو البال لاكور يعني هي شنو يعني الا كان مع لوكسيليير اتر بلوريال كنديرو اس كانت فيمينا كنديرو ماشي بحال لوكسيليير افوار كنكتبو كما هو. Généralement, le participe passé du verbe conjugué avec l'auxiliaire être s'accorde en genre un nombre avec le sujet. عامة من كيتصرف من تكون participe passé ديال الأفعال تصرف مع l'auxiliaire être كيتغير. إلا كان بلوريال كنديرو بلوريال كان singulier كنديرو singulier. Exemple, ils sont partis à l'étranger. علاش درنا اس؟ درنا اس حيت ils sont pluriel و le verbe هنا l'auxiliaire être. Donc le verbe يمشي مع le sujet.
En règle générale, le participe passé du verbe conjugué avec l'auxiliaire avoir s'accorde en changeant un nombre avec le complément d'objet direct. وقال لك في بعض الحالات بأن البارتيسيب باسي ديال لي فيرب اللي كيتكونجيغا مع الفيرب افوار كيمشي إلا كان مع الكومبليمون دوبجي. يلا نكملو يا اخوان. صافي. هنا قال لكم exemple elle a aimé les pièces de théâtre qu'elle a vu cet été. هذا مثال ديال الأوكسيليار افوار. ندوزو للتمارين تما سالم. Je m'entraîne. Complète les phrases suivantes par les pronoms personnels qui conviennent. Les pronoms personnels سيوجين كملوا الجمل بهاد les personnes الضمائر اللي يناسبهم. Avez oublié votre stylo sur le bureau. Non oublié le verbe premier groupe. مصرف الباسي كومبوز. وهنا avez معايش كتكون avez تشوف مع vous. Vous avez oublié. Sans rentrer tôt. ها هو sans. L'auxiliaire être. اش من verbe هذا rentrer. دونك شنو كاين او اكسون او اس. اولا كاينه اس دونك غتكون بلوريال. هذه الاولى. ثانيا زايده واحد او ديال الفيمينا دونك غتكون بلوريال فيمينا. صافي. هنا اي فاش كنديرو اي كنديرو مع لو فيرب مع اعتذر سمحوا لي مع لو برونوم بيرسونيل جو. جي رونكونتري رشيد او سوبر مارشي. سوم كتكون مع نو سوم زالي او سينما ديمونش ديرنيير. sont et sont partis à la chasse la semaine dernière. Elles ont descendu un grand meuble d'or. هاو صحيح. Je m'entraîne. Vous avez oublié votre stylo sur le bureau. Elles sont rentrées tôt hier soir. J'ai rencontré Rachid au supermarché. Nous sommes allés au cinéma dimanche dernier. Elles sont parties à la chasse. La semaine dernière, ils ou elles ont descendu un grand meuble d'or. D'abord, je développe. كونجيك وباسي كومبوزي الفيرب نصرفو هاد الفعل في باسي كومبوزي. الفيرب اوفغي هادو راه كيتحفظو. الباسي كومبوزي كيتفهم وكيتحفظ بالقاعدة. دابا نشوف شي وقيت نخصو لكم باش نديرلكم هاد الدراسة المال. هنا جوفغيغ المهم نخرجو من هنا. J'ai ouvert le robinet pour me laver. Mon frère a voulu aussi faire sa toilette. Je l'ai aidé à monter sur un tabouret pour atteindre le robinet, mais elle a glissé et a entraîné le lavabo dans sa chute. انا حاولت ما يكونش فيديو طويل علاش لان الدرس سهل ومفيش حاجه اللي صعيبه بحال ديما قرا النصوص وتشرحهم. بتركز لكم على بعض الملاحظات. بزاف ديال الاباء امهات والتلاميذ طلبوني انا ندير مستويات من غير المستوى. طلبوني ندير مستوى الثامنة التاسعة الباك يعني الرابع ابتدائي. دابا نقول لكم بزاف الاباء امهات التلاميذ التلاميذ سمحوا لي بزاف لان الوقت عندي تخوشاج عامر بزاف وحاليا كنوجد جوج مقررات. الى عاونت ان شاء الله بالبارطاج وطلعت لاشين اكثر من 2000 مشترك. حاليا عندي 1770 مشترك. الا طلعت لاشين اكثر من 2000 مشترك وكانوا عندكم كومونتيرات والتعليقات راه غادي نحاول نسالي جوج مقررات في اسرع وقت ندوز المقرر ديال الثامنه. ما تكتبش انا نخليه العام الجاي ما كرهتش ندير كلشي خاطر ولكن صعيب. راه حتى انا عندي جوج مقررات وكنوجد فيهم وكندير السوايع وزيد. هذه من ناحيه اوكي. وكنشكر بزاف الاباء اللي متبعين معايا خاصه واحد الام اللي متبع معايا بزاف في لاشين. وديك الام فيما اي فيديو كنديرو كتكومونتي هي الاولى وكتشجعني بكومونتيرات لدرجه فاش تكتب جوج كومونتيرات ثلاثه في فيديو واحد. هاد الام داخله في لاشين بيوزر كنتمناو ليها الله يحفظها ويخليها وليداتها تيقراو راهم متبعين معايا. وهاد الام هادي ديما متبعه معايا ما شاء الله فيما تنلوح شي فيديو كتكون هي من الناس الاوائل اللي كتبع معايا. وتحيه كبيره الناس اللي الجزائر الناس اللي ولاو داخلين عندي الناس اللي الجزائر تحيه لهم كبيره اللي ولاو متبعين معايا. انا نوريكم هاد الكومونتير ديالهم. نحاول ما نطولش في الفيديو. هاي شفتوها هاهي راه دايره يوزر. هاد السيده الله يعمرها دار وما شاء الله كاع الناس تحيه كاع الناس اللي متبعيني كاملين واحد بواحد وتنقرا كومونتيرات كاملين واحد بواحد وكنجاوبكم كاملين واحد بواحد. غير قلت لكم ملاحظات اول ما قدرتش ندير مستويات اللي انا باقي ما وصلتش ليهم
نقدر نجبد لكم مواضيع شي حاجه بحال هكا كان عندك الوقت، هذه من ناحيه. وثاني كنشكر الناس اللي كيشجعوني بزاف، وبالاخص الاباء، وبالاخص هذا السيد هذه اللي دايره يوزر ما كندير شي حاجه كتصيفط لي الله يرضي عليك اوليدي، الله يرضي عليك، وشكرا راه وليداتنا كتنفعنا وما كاينش ينفعني في هاد الكورونا. وشكرا كاع الناس، انا عطوني التعليقات واللايكات وبارطاجيو لاشين، وغادي نزيد انا نحاول ندير ما بجديد باش نعطيكم اكثر واكثر، وباش نفهم لكم الدروس ونزيد نحاول نطلع شويه في المستويات. وشكرا لكم، القاكم في حلقه جديده ان شاء الله باذن الله.